هذه المسؤولية، الناس اللي تقدموا معانا قدام واستشهدوا، نحن اذا تراجعنا او تراخينا نكون خذلناهم، ونقول لهم والله ما بنخذلكم ولن نتراجع، وما حيلقوا مننا العدو، ما حيلقى مننا لين ولا حيلقى مننا هوان، حيلقانا نحن دائما قويين، حيلقانا نحن دائما قدام، وحيلقانا دائما يدنا دي في عينه، في عين اي زول بيسند وبيقيف معاه. هذه المعركة نحن قبلناها ومن اول ايام، كلام انا ما قلته قبل كده، انا من الاسبوع الاول عرضوا علي هؤلاء الخونة انه انا اطلع من القيادة وتكون سليم ما تجيك حاجة. فالزول جاب لي الرسالة دي، قلت له كلام هو ما حينساه ليوم القيامة، هو قد يكون بيسمع كلامي ده. نحن ما في زول بيتراجع، ولا في زول بيبيع قضيته، ولا في زول بيخلي عساكره، ولا في زول بيبيع قضيته، ولا في زول بيبيع شرفه. شرف الكاكي اللي لبسناه ده شرف لينا، يا نموت فيه.